دولة جديدة، بسكيلة جديدة في إيران. Welcome to Iran. تو كملت ال procédure متاع لا اله الا محمد رسول الله بتاع ال customs. كان متعب شوي برشا حرفيا، خاطر انا اجنبي. فركت تفركيت نتاع التفركيتات نتاع قريب باش فركتوا لي صبعي صغير. ايش فيه؟ حتى لهنا ريح. ها قاعد ندور على ال exit ما لقيتوش، وين نخرج بيه؟ جوعت ميت بالشرس والله، جوعت. الساعة 10 تو، 3 سوايع وانا قاعد نستنى والله، ما 11 قلت 3 سوايع وانا قاعد نستنى. هذا شنو هي هذا؟ هذا ال exit، exit خروج، خروج من هنا يعني. This way. I was in the customs already. مرحبا بكم في تايبات. الآن ندخل إلى قبر ومزار أبو بكر تايباتي. هو مشهور حقيقة، لا أعرف من هو، وهما ناس قابلت الناس خليت عندهم بسكليت، و اللي شكاني ممنوع تاخذ SIM card كأجنبي. ها ما شاء الله، ما شاء الله، جنة، أقسم بالله جنة. قديم جدا هذا، عمره 700 سنة. أبو بكر تايبات من مؤسسين المدينة يعني الأخير. والله جميلة جدا. هنا جينا استفرد شوي، مدينة صغيرة على الآخر لكنها نظيفة جدا. أول حاجة ناسها طيبين على الآخر، ويعني عبارة ما زلت أنا بين الأفغان والواحد. أو التعريف نتاعو. Name of the historical monument, historical complex of Zain al-Din Abu Bakr Taipadi. ما شاء الله، الله يرحمه. تبديك مدينة نظيفة على الآخر، وشعبها الحقيقة حلو. وواحد عرفت جيت نشري في pneu للبسكليت، خاطر بتاعي حاب نعمل حاجة، عرفت savings، ما نجمش حتى نحكي والله. ممنوع كأجنبي تاخذ SIM card إلا ما تجي governmental verification اللي هي background verification في الأصل. هو حكى لي هيك حرفيا، يعني قلت له كيف باش نعمل، يعني أنا عندي شهرين، زعما باش نقعد شهرين هنا. بطلت باش نشوف كيفاش نوصل للمشهد، أول مدينة كبيرة، ومن المشهد ناخذ باص لأقرب نقطة لتبريز، أقرب نقطة تنجم تنزل تركيا. والله توحشت تركيا، أنا يكذب عليك أقسم بالله، تركيا العز. هنا مزيانة الدولة، لكن سنعود بعد الحرب. ما نجمش نقعد. قلت له كيف باش نحكي مع ماما وكيف باش نحكي مع عائلتي، كل مرة نمشي لواحد نقول له اعطيني، لا صاحبي ما نجمش. هذا الشارع كله. واحد جراجات. ما عرفش، انا كل مرة نمشي عرفت نرجع للاصلي، فهمتني؟ خاطر خدمة الدار كلها جراجات نحن، فهمتني؟ ندور على قهوة فيها ويفي، تو ما لقيتش. نروح نمشي نقعد باش نبات بحذا الراجل، قال لي تعال بات بحذايا والباقي لاباس. يعني هذه مدينة سنية شيعية يعني، أما نحس بالسنة أكثر. اي برشا يعني تعيشين كله كذب موجود، عرفت؟ بحرب بيناتهم وكذا ويكرهوا بعضهم. لا صح، هذه نفسها المدينة متاع هرات بالشكل والعمارة وكله نفس العمارة، فهمتني؟ اللي هي هذه النوعية هذه يبنوا في باب في كل شيء. الصبغة الثقافية متاعها هكا يعني، الصبغة الثقافية المعمارية حافظ عليها. يلا تو نشوفكم. هاي السلام عليكم. أول يوم في مدينة طيبات، هي اسمها طيبات في المابس كما قلت لكم. هذا أول يوم استضافني عمو كالعادة. هذا المحل متاعه، غير مشينا للدار، ما حبيتش اصور الدار انا، الدار مزيانة ما حبيتش اصورها احتراما يعني. ومن الصباح كله احنا نهنكو نلوجوا على tube للبسكليت. السلام عليكم. صلحتها لهنا، فهمتني؟ هذا اول انطباع ما شاء الله يعني، ما خلونيش مسحت شيء من الاخر. هنا الاغلبية سنة، فاهم شيعة، والحمد لله. هذا اللي صلح في البسكليتات، كمان بدلنا كل شيء، حضرنا ال tube. هنا ال tube هاك حطيته هنا، خبيته، جاب لي الماء بارد، هاك مازال يعبي لي في الماء بارد، فهمتني؟ وان شاء الله تو ننطلقوا الى تربة جام، في مدينة اسمها تربة جام. هو جام ولي صالح تقريبا يسموه تربة. التربة هي معروفة حتى بالتركي قبر جام، وهي حاجة مزيانة على الاخر. 50 كيلومتر 60 كيلومتر بعيدة من هنا، وننطلقوا لحد مدينة مشهد. هذه مدينة صغيرة تبان في المابس، لكنها كبيرة جدا يعني. مشينا بالكهرباء دورنا من غادي وغادي يعني، درناها الكل. وهي معروفة بالشخص هذاك نسيت اسمه، ولي صالح كمان، والدنيا كلها هنا يعني. الله كل سلامات وامان. كل سلامات امان الحمد لله. افغاني كجاي. عرب تونس. تونس افريكا. ايوه اي والله. ان شاء الله مشهد تربة جام. اي والله. انت وين ماشي؟ کجا میری الان؟ انت يو. من تا پاریس میرم 5 کیلومتر. 5 کیلومتر. آره. بو من اگه میری بذارم بالا. اوكي. تشوفوا nothing. مثلا یک توریست عربی با دوچرخه بنده خدا رو دارم کاری. آره. گوشی دستت باشه قطعا. You take from here. No. You here up. It's heavy. Too heavy. نفهم فارسی گرد. ثقيل. لحظة. 1 minute حبيب. جوهر. جوهر تونس. زنده باشی، جور باشی، تکره باشی برو. ای والله. تکره، ای والله. مصطفى کم عربی صورت مصطفى. وعليكم السلام. Nasıl iyi misin? İyi de Khobasi nasılsın? Maşallah. Farsi هم بلدی. Farsi no Farsi. فارسی برو برو. برو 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 برو. برو برو بلده. والله فارسي برو برو. اكو جمري اكو جديري. هذه فارسي بلدي. بفهم چی یاد گرفتم. میگه برو برو از کجا میای کجا میری. اي والله. کجا زندگی میکنه؟ انجليز. English, you speak English? نه بابا English بلد نیستی. English no. فارسی ترکی. عربی ترکی ترکی بلدی. ترکی هم ترکیه کجا یاد داشته باشم؟ خب تو زید ترکیه کنی. تركي عربي فرنسي يعني انا. ما شاء الله. ماشاءالله ماشاءالله. بچه کجا عراق هست؟ کجای عراق؟ من تونس. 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 تونس افريكا. عرب افريكا. چی؟ افريقيا. تونس. تونس افريقيا. آفریقا. شمال افريقيا. شمال آفریقا. دهن سرویس فرق عرب و آفریقایی رو نمیفهمی. عربی صحبت من الله چی؟ هاك جابني ال restaurant هذا وهرب، جاني وهرب، قال لي مشغول شوي، انا خلص عليك ال restaurant. وصلني هكا تقريبا 7 كيلومتر و 8 كيلومتر، وزيد وقف تكون في الطريق، يعني ما شاء الله حتى الان 100 100، ايران 100 100. هذا ال restaurant، طلبت رز بالدجاج، كباب دجاج، ويعطوا معها شوربه. خلينا نذوقوها نشوف شنو. مغرفة صغيرة، عندهم مغرفة كبيرة. هذا اسمه نان بالفارسي، نان يعني كل النان، طاجكستان، افغانستان، كله نان. تمام. الشوربة مزيانة. شوربة شنو هي؟ شوربة دجاج، نسيتها أنا في تركيا. هي مزيانة على الآخر والله، محتاجها، أنا كنت جيعان حرفيا يعني. هذا الرز بتاعهم نسيت اسمه أنا. What is this? Okay, this. That's it. I don't like salad. Huh? So up, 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 up. هذا هو الرز، يعطيكم كيف هكا، نشوفوه في العادة زي فوق يمشي. شوف العادة، هذا ذقته في تركيا أنا، فهمت؟ مزيان على الآخر. مع الدجاج، هذا الدجاج bro طيبينها بالزبدة والجبنة bro، حاجة أخرى والله. Amazing. السلام عليكم. سلام، خوبه؟ خسته نباشید. الحمد لله. نان، نان var mı؟ جان؟ نان. نان؟ ها. نان نه. إيه. نانوایی او ته برم، نانوایی است. آره، نگاه کنم جلو ترولی یک میلان ایستم، آره. تمام. قربونه. شكرا. آه. لوج على الخبز، تو نلقوا خبز. مازلنا في القرى السنية، دوروا على الخبز نلقوه ان شاء الله. بعد ندور على البلاصة وين نحط الخيمة، مخبية على كل شيء، خاصة على الناس، خاطر قريت فما شكون شافوه، بعدين بقت مشكلة. غدوة بإذن الله نوصلوا المشهد، 150 كيلومتر مشهد. حقيقة. الحقيقة كذبش عليكم، مرعوب، مش مرعوب، خايف يعني، مش مطمن. السلام عليكم. مش مطمن على خاطر ما عنديش انترنت، ما عنديش تليفون باش نحكي مع ماما، نحكي مع اخويا، اصحابي، طمنهم. السلام عليكم. نان نان نان. پاکستان؟ No، عرب. عرب کجا؟ تونس، افریقا. اون کوچه. اه. این داخل. شكرا، تشكر. Merci merci. عندهم كلمة ميرسي، هما فرنسية، عرفت؟ ميرسي وكي وشنو آخر تعلمتها سي. خلينا ندخل من هنا. زفر علي اصلا باش ندخل منه. هذا جامع، نظن مش هذا النان. السلام عليكم. از کجا میای؟ تونس. تونس. ها، افريقيا، عرب. لمچه. ها. السلام عليكم. نان. ها، نان. چند تا؟ من. بلاستيك. موجود نیست. Two two deux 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 زاد بالفرنسي. Merci ça y est deux كي كلها فرنسي. فرنسي من بعد. محاورة فرنسي. عم مصطفى، حالا مرزی بگسته تانو بده، باز می‌مصاب. تونس. تونس، کجا میری؟ مشهد. مقصد مشهد. مشهد، طهران، تبريز، تركيا ان شاء الله. شكرا. از کجا هستی؟ تونس. شیعه، سنی؟ سني. افغانستان. اوزبكستان، طاجكستان، افغانستان، ايران، تركيا ان شاء الله. شاش ها. شكرا، شكرا. بليش عرفت عدها لي. شكرا، شكرا، الله يرزقك. خذها حافظ ان شاء الله، ان شاء الله. هذه من ضيافة الإيرانيين تو. شكرا، الله يحفظك. يسأل direct، يسألك سني ولا شيعي يا أخي. أنا بديت نفهم فيهم تو، بديت نفهم في ال structure متاع المجتمع هنا بالضبط. المحيطين بإيران الكل، المناطق الحدودية الكل اللي دايرة بإيران مناطق سنية، والمناطق السنية apparemment قاعدين يدعموا في بعضهم، يدعموا في كل ما هو سني. حاطين لهم playground هنا، training فازات. المناطق السنية يدعموا في بعضهم، والمناطق الشيعية يدعموا في بعضهم، وفي نفس الوقت يدعموا السني والشيعي يدعم في بعضهم هنا في الحروب، فهمتني؟ هي هكذا. هذه مدينة اسمها باغ سانغان، سانغان، باغ سانغان. مازلنا في تربة، في التربة هي اسمها تربة جام. لكن هذه قرى جانبية تربة جام. أنا تقريبا نمشي نوصل للنهر أحسن لي. يلا نوصل للنهر. أما غابة وراء القرية، خلينا نوصل للنهر متاعها، وهذيك تكون الوجهة بتاع الكامب ان شاء الله. عرفت، خلينا ندورو من هنا باش ما نزدبش. هذا بيتبع تو، هذا بيتبع تو، شرطي. والله زهر، قلت ما نجذبش الشرطة، جاني قدامي شرطي. هاي اخطاني منه اصلا الطريق، الشرطي من حرس رعب يعني. انا ديما نبعد على الشرطة، هم طيبين حتى الان، ما حد شيء، حتى check point ما مسونيش يعني. يقولوا لي تعال، لا والو، السلام عليكم السلام عليكم. خلينا نمشي من هنا، نبعدوا عليهم. كملنا كل شيء، حضرنا الخيمة، خليتها مفتوحة، خلت الدنيا سخونة وفي نفس الوقت كأمن لقيناه. ما نكذبش عليكم خايف. أول camp في ليلة محمد رسول الله في إيران، اخترت valley بعيد على كل شيء. شافوني ناس وإن شاء الله ما يستدعوش البوليس. وثاني حاجة، الشعور لا يوصف. أول camp في إيران في الحرب، خاصة أنا قاعد نبعد عن المناطق الجبلية وأي valley أي بلاصة غير توا نستحق. قلت خلينا نجرب، على خاطر هذه البلايص هذه هي اللي تجذب. تو أقل حركة لازم ديما فايق، ما أكذبش عليكم. أهم حاجة نشوفكم الصباح.